فهاد لاسين ديال جو ميفاليو غادي نشوفوا انواع اخرى من الاسئله، والاساس والاهم من هادشي كامل هو اننا نشوفوا كيفاش نضيفوا واحد ديابوزيتيف اللي فيها لي ريزولطا. الوغ نبداو بالسؤال الاول اللي غيكون اون كيسيون نوتي دو تيب فري فو. كما العاده هنا خصنا ندخلوا نص السؤال، وهنا نحددو شنو هو الجواب الصحيح. Alors, le lion est un animal domestique. Bien sûr que c'est faux. نرجعو لافيشاج ديال الديابوزيتيف. إذا هكا غادي يبان السؤال في الصيغة ديالو النهائية. نسوبريمي هاد الديابوزيتيف، ما عنديش بها الغرض. وندير une autre diapositive, un autre type de question اللي هو le choix multiple. بنفس الطريقة كنديرو الفوق النص ديال السؤال، وهنا الاختيارات المتعددة. إذا هنا عندي 3 الاختيارات، ولكن عندي الحق في إجابة واحدة صحيحة. الإجابة الصحيحة هي بي. ندوزو لنوع آخر من الأسئلة اللي هو لي شوا مولتيبل. ألوغ هنا السؤال ثم الأجوبة. من بعد كنحددو شنو هما الاختيارات الصحيحة. إذا عندنا الاختيار A صحيح، والاختيار D، والاختيار E. غندير معايا لاسين قبل ما ندرج السلايد اللي غيكون فيها لي ريزولطا. الوغ السؤال الاول فغي، فو، فاليدي، كوريكت. السؤال الثاني كوريكت. باغ كونطخ هنا غادي نجاوب غلط، انكوريكت. كونتينيي. اذا غادي ننسري هنا السلايد ديال لي ريزولطا. انسيري ديابوزيتيف ديال لي ريزولطا. الوغ التيب غادي يكون نوتي، انسيري ديابوزيتيف. كنحدد الاسئله اللي داخله. اذا جو مونطرين ما غاديش ندخلها بطبيعه الحال. غادي ندخل السؤال الاول ديال فغي فو، ولي شوا مولتيبل، ولي ريبونس مولتيبل. سكور ا اتاندر 50%، يعني في حالة 50% يعني نص ديال الأجوبة صحيحة، كتعتبر الكويز أو كتعتبر التلميذ اجتاز الكويز بنجاح. اوكي، هنا غادي نرجعو للأسئلة. بالنسبة للتنقيط، السؤال الأول غادي نعطيوه هنا، ما نعطيوهش 10 نقاط وإنما 3 ديال النقاط. السؤال الثاني
حتى هو 3 ديال النقطات. والسؤال الأخير 4 النقطات، باش يعطيني في الاخر في الريزولتا المجموع هو 10. الوغ هنا في السلايد دو ريزولتا غادي نحاولو نبيرسوناليزيوها. هنا غادي يعطينا فوتخ سكور، غادي نبدلوه، غادي نردوه تا نوت اي. وهنا عندنا ريزولتا سكور بورسونتاج. اذا في هذه الحاله النتائج غادي تظهر على شكل بورسونتاج وعلى شكل نومبر دو بوين، لهنا ولهنا. حنا نبدلوه، حنا بغينا غير لي بوين. دونك غادي نحيدو هاد البورسونتاج ونخليو الريزولتا سو فورم دو بوين. وفعوض ما نديرو يعني هنا غادي يكون الرقم بوين، غنديرو هنا سور 10. ونحيدو هاد الأقواس. نفس الشيء بالنسبة لهنا، غادي نبدلو بعد هاد العبارة، غادي نردوها tu dois atteindre، وهنا غادي نخليو ريزولتا عاوتاني بار بوين، ريزولتا باس، نحيدو البورسونتاج، نحيدو هاد الأقواس، وهنا نديرو بحال هنا نديرو سور 10. نحيدو هاد كلمة بوين. الوغ هاد الكلمة بوين سي ان تكست اللي غيتافيشا في التالي. باغ كونطخ هاد العبارة اللي اونتر بورسونتاج، هادي سي اون فاريابل اللي كتافيشي النتيجة النهائية. هنا النتيجة اللي خصو يحصل عليها نومبر دو بوين اللي غيكون 5، وهنا النتيجة الحقيقية ديالو. دونك هادي واخا يمكن لي نموديفيها، باغ كونطخ هادي ما خصنيش نقيسها. سي بون، نديرو تيست. السؤال الأول على 3 غادي نجاوبوه صحيح، فاليدي. السؤال الثاني على 3 نحاولو نديرو جواب خطأ، ونجاوبو جواب صحيح في السؤال الأخير باش يكون عندنا 7 ديال النقط في المجموع. إذا هذه سلايد النتائج، هنا درنا واحد الخطأ. إذا النتيجة هي 7/10 و tu dois atteindre 5/10. Félicitations, vous avez réussi. غادي نبدلو إن شاء الله هاد الروتور. هنا il peut passer l'élève peut passer le quiz en revue، يعني يشوف الأسئلة شنو الأجوبة ديالها الصحيحة. سي بون. إذا نرجعو للسؤال الأول، وغادي نحاولو نبدلو لي فيدباك. alors كما شفنا في الأنواع السابقة الأسئلة كنمشيو للفورمولير، وهنا غادي نجاوبو، هنا غادي نبدلو هاد لي غوتور اللي كاينين هنا. إذا بعد ما قمنا بتغيير لي ميساج ديال الفيدباك باغ ديفو، الآن ممكن نمشيو أبعد من هذا. فمثلا عندنا هنا السؤال كيقول لو ليون est un animal domestique, vrai ou faux. alors في حالة فو
أين. في حالة الجواب خطأ ممكن نضيف واحد الصوت هنا اللي هو زائر الأسد. دونك غنمشيو لافيشاج نورمال. كنلاحظوا بأنه عندنا ان كالك دو باز والكالك ديال الكوريكت اللي كيكون فيه الفيدباك يمكننا نضيفوا له هنا في الكرونولوجي ديالو اصوات. غادي نمشيو مثلا هنا الانكوريكت ونديرو انسيري ان سون. ونديرو مثلا لو سون ديال لو ليون. وفي حالة كانت الإجابة صحيحة كوريكت نديرو مثلا ان سون ديال لابلوديسمون. نفس العملية نقوم بالنسبة لباقي الأسئلة. إذا بعد ما كملنا البيرسوناليزاسيون ديال لي غوتور بالنسبة للأسئلة غنديرو نفس العملية بالنسبة للسلايد ديال لي ريزولطا. أنا غنصحو هاد الخطأ بعدا اللي كنا شفناه قبيلة. تا نوت اي باغ كونطخ كاين واحد لاسباس اللي ممكن نزولوه. إذا نفس الشيء هنا عندنا في هاد لو كالك دو باز عندنا ان اوتر كالك في الكاد الغيوسيت. عندنا هنا فيليسيتاسيون vous avez réussi غادي نبدلوها حنا و غنديرو لها tu as réussi وغنزيدو لها واحد الكاركتير اللي هو مثلا غادي يكون فرحان بهاد النتيجة. alors l'insertion وندير لو كوبيي ونكوليوه في هاد الكالك ديال ليشيك. باغ كونطخ هنا غادي نبدلو ليطا ديالو نديرو نوفيل ايتا ونديروه انكيي ونردو هذا هو ليطا انيسيال. اذا هو ليطا انيسيال في حالة لاشيك بطبيعة الحال. اذا نديرو تيست. الوغ السؤال الاول في حالة ما اذا جاوبناه غلط كيعطينا الفيدباك اللي قلنا. السؤال الثاني الا جاوبناه صحيح السؤال الثالث نحاولوا نجاوبو غلط باش ما نحصلوش على المعدل. هنا كنت درت في هذا السؤال هذا يكون عندي جوج المحاولات نزيد المحاولة الثانية حتى هي غلطة. إذا هنا في لي ريبونس كيبان هاد الكاركتير انكيي النقطة هي 3/10 كان خصنا نجيبو 5/10. إذا باسي لو كويز اون ريفي نبدلو هاد العبارة من بعد. هادو هما الأجوبة الصحيحة اللي كان خصنا نجاوبو. إذا نرجعو نبدلو هاد العبارة غنمشيو للسلايد ديال لي ريزولطا ونديرو هنا révise les réponses.
وغنزيدو هنا واحد البوطون بونيس. الوغ هاد لا فورم نزيدو لها ديكلونشور اللي غيصيفطنا لا سين او لا ديابوزيتيف ديال البونيس اللي كنا صوبناها في درس سابق. quand l'utilisateur clique sur l'objet explosion. اوكي نحاولوا نعاودوا التيست ونجيبوا الأجوبة كلها صحيحة. في الدرس المقبل ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نبيرسوناليزيو هاد لو ليكتور وهاد لي بوطون ديال وهاد المنيو ديال لو ليكتور ديال ارتيكوليت.